حموت. لا يابا لا، عمرك طويل، احنا محبينك ومعجبينك ومتابعينك، اذا صار بيك شيء وين نروح؟ وين نطي وجهنا؟ ابني صار لي 20 سنة اني يوتيوبر، من 2017 لل 2037 ما حد فد يوم قدر يغلط علي بتعليق، ولا فد يوم ما حد قال عندي فيديو مو حلو. يا بس والله العظيم، والله البيجات كلها تحكي بيك وكلها تقول فيديوهات تخبل، بس يعني ما ادري شو اقول لك يابا. شنو؟ لا يابا انسى الموضوع، ما اريد انكد عليك، انت جاي تموت يابا، بس يعني فيديوهاتك تو عبود الفيتر غير تاسر الخوه الوسخه، بس انا ساكت. بدل ما تكون لي سند وعون طلع كل بوستات العتيقه. لا يابا لا، بس هسه يعني غير هاي الحقيقه. ابني اقول لك شغله، اسال كل القنوات علي، قل لهم ايش قد عانيت يلا قدرت اجمع المليونين مشترك، والفضل لله يعود، والقناه طيش للتحشيش اللي سندتني وسوت لي الاعلان. يابا رحمة لوالديك اعطيني الايميل وال password وخليني افتح القناه مالتك، يلا يابا حتى انا استمر بمكانك. تعال تعال خلنا اشاورك. ها يابا قول. انت تهكر قناتي؟ يابا ايش بيك؟ شو هكر قناتك؟ غير انا ابنك، غير هذا الورث مالتنا مال العائله، وانا وعدك انطي لاختي سناء 2000 متابع. بابا انا القناه سويتها من كان تو مصطلح نازل مال الزواحف، مال الزواحف. يابا اي اقول انا منين؟ اي اي كان الولد مني يركض ورا بنيه يصيحوا له زاحف، وانا كنت حقيقه ازحف لامك بالتعليقات. انت مزاحفه. يابا كمل. وكتبوا علينا منشور، كاتبوا نبيل قوطيه يزحف لبدريه. هذا الزاحف من هذا التمساح. يابا كمل. ايه زين يابا بدي اسالك على ذولي اللي بالتعليقات، هذولي شنو انواعهم اللي يعلقون؟ فهمني اياهم حتى افهمهم. ابني اي يابا يجيك واحد بالتعليقات يكتب اعطوني like للقناه. هذولي بداعة امك اشترك بقناتي. ايه هذا شلون ابني نداويهم يابا؟ هذا ابني عمره ما يتجاوز 12 سنه. احكي لي على البنات يابا، البنات. اسمع لي ابني. ايه وعده تلقى بالقناه 12 واحد مشتركين، 6 منهم اخوته، ومو برضاتهم. يبوق الموبايل بالليل ويسوي اشتراك. شنو؟ هذا. اما البنات اللي تكتب لك اي يا بالبنات. فديتك. اي هذني. حلو تخبل عويناتي. اي هذا هاي تلقاها صغيره. اي بس جقمه مال القميص. لا، مو هاي، مو هاي. شكلها مو حلو. الحلوات يابا. الحلوات تكتب لك post، يعني هاي سعودة قلب حب، قلب حبي احمر، ومرات تيجي شويه مفطور. شنو هذا يابا؟ يعني بدا قلبي يتفطر من عملك. يا بوي. اي ابني شو تريد انت؟ تروحك من الصبح لهسه رايح جاي علي. يابا ال password وال email، خلي شويه شنو هو، انا استمر بمكانك حتى اسمك ما ينتهي يابا. تريد ال password؟ اي يابا اي. يعني الايميل؟ اي يابا ال password. واجهة القناة؟ اي. بابا. اي. اسمي. يا الله اي يابا. طيب اسمي. اي اسمك. اسمي. اكتب اسمك. لا يابا هنا الرمز يابا، يابا الرمز. طاح حظك علاوي من جنب بيتك، هذا ما بيك مجال.